السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل الكنافة السادة، من غير تكاليف خالص، مش هتكلفك اي حاجة خالص. وهقولك على كمان هتاخد الشربات المناسب بتاعها ازاي، واقولك على درجة الحرارة اللي هتخشي فيها، واقولك على كل تكاتها كمان. تابعي يا قمر الفيديو للاخر عشان تعرفوا كل التكات في الفيديو ده. شايفينها عاملة ازاي ولونها حلو وخطير ازاي. يلا اول حاجه هنحضرها وهو الشربات بتاعنا لازم يكون تقيل وبارد. هنحتاج كوبايتين من السكر، او دي اول كوبايه اهي، وتاني كوبايه، وبنفس الكوبايه دي هنحتاج منها كوبايه واحده من الميه. تمام كده، تمام تمام. هتك على الحروف بالشكل ده، بحيث ان مفيش اي كتل كده من السكر تكون موجوده. هنزل معايا كمان نص عصرة ليمونه كده حلوه عشان ما يسكرش معانا. تمام. هتتحط على النار قد ايه؟ اول ما تبتدي ان هي تغلي هتسيبيها لمده 8 دقايق وتقفلي عليها، وهتسيبيها كده وتركنيها على جنب عشان عايزه شربات تقيل وبارد. ماشي. عندي هنا الكنافه، نص كيلو من الكنافه. جبت الكنافه بتاعتي، مسكتها وحطيتها في الفريزر لمده كام ساعه كده حلوين، لحد ما تبقى ايه، مجمده خالص. تيجي تقطعيها تتقطع معاكي بكل سهوله. ماشي. عندي الكنافه هنا نص كيلو، وبعد ما قطعتها بالشكل ده، معايا هنا سمنة سيحتها كده بسيط خالص. عندي هنا كوباية كده حلوة من السمنة، وهفركها كويس كده بحيث ان كل كنافة تشرب من السمنة كويس. ماشي. طب انت لو حسيتي ان الكوباية دي ادت بالظبط الكنافة ما تحطيش تاني، بس انا بالظبط خدت كوباية وربع من السمنة. حسيتي ان الكنافة بتاعتي محتاجة تاني، قمت مسيحة يعني معلقتين كبار كده، ربع كوباية بالظبط. اهم سيحت اهم كده معلقتين كبار، وابتدي ان انا انزل بيهم بالشكل ده وافرك بيهم الكنافة بتاعتي. افركي كده بايدك عشان كل كنافة تشرب كويس. تمام كده. لو وصلتي يا قمر لحد هنا ما تنسيش تعملي لايك واشتراك للقناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد باذن الله. عندي الصينية هنا مقاس 36، دهنتها كويس جدا بالمادة الدهنية، وابتدي ان انزل كده بالكنافة وارصها كويس قوي. ابتدي ارص بالشكل ده. حاولي وانتي بترصي كده، رصي كده يعني بروقان عشان ما تبقاش حتة عالية وحتة واطية معاكي. يعني زي ما بتحطي هنا وحطي هنا كمان. شايفين متشبعة ازاي من السمنة؟ ابتدي ان انا ارصها كلها بالشكل ده. واهم حاجة في الشغل ده ان انتي تضغطي عليها كويس جدا، عشان لو ما ضغطتيش عليها كويس بالشكل ده هتطلع معاكي مفرولة ومش هتعرفي ان انتي هتقطعيها خالص. انا جبت صينية اصغر منها وابتديت ان انا اضغط عليها بكل قوتي. اضغطي عليها على قد ما تقدري. ماشي. هي لازم تتضغط عليها كويس جدا. بعد ما ضغطت عليها تدخل على درجة حرارة 180 على الرف اللي في النص. خدت معايا 35 دقيقة بالظبط. عايزة تولعي عليها الشواية بعد ما تاخد لون حلو كده من فوق، ولعي عليها الشواية وهتاخد معاكي لون حلو زي ما انت شايفة كده. هبتدي بقى بعد ما تطلع على طول، بعد ما تطلع مباشرة من الفرن، ما تستنيش عليها. اول ما تطلع على طول امسكي الشربات التقيل الحلو ده واسقيها بيها. شايفين الشربات تقيل ازاي وعامل ازاي؟ هو ده المطلوب. خدت قد ايه؟ خدت الشربات كله اللي انا عملته. تمام. اشرب كده الشربات بتاعي بالشكل ده، وابتدي ان انا احطها يعني اغطيها لمدة 5 دقايق لان انا بحبها طرية شوية. وحاولي اول ما تطلع من الفرن ما تقطعهاش، سيبيها بس تهدى كده شوية، يعني تهدى كده من السخونة بتاعتها، وغطيها بالشكل ده. انا هغطيها لمدة 8 دقايق كده او 10 دقايق لحد ما تهدى خالص. وابتدي ان انا اقلبها بالشكل ده عشان اوريكم اللون بتاعها كمان من تحت عامل ازاي. شايفين لونها عامل ازاي؟ لونها حلو قوي. هبتدي ان انا بعد ما تبرد معايا، شايفين طريت ازاي بعد ما غطيتها؟ يعني طرية وبنفس الوقت برضك مقرمشة وحلوة قوي. هبتدي ان انا اقطعها بالشكل ده مثلثات، عايزة اقطعها مربعات بس انا حسيت هي مثلثات كده حلوة قوي.
لو قطعتيها اول ما تطلع من الفرن مش هتعرفي تقطعيها عشان هتبقى ناشفه معاكي. خليها بس تشرب من الشربات وتهدى كده، هتلاقيها كويسه قوي معاكي وطريت. شايفين القمر ده بقى؟ القمر ده بقى محتاج لايك حلو كده. لايك جميل. فين اللايكات الحلوه بقى؟ يلا بقى شجعوني كده بقى عشان قناتي ان شاء الله تكبر بكم ان شاء الله. هزينها بحاجه بسيطه كده، كان عندي شويه جوز هندي كده، وازينها من فوق. لو ما عندكيش خلاص، هي اصلا طعمها عسل من غير اي حاجه، طعمها حلو قوي. جربي بقى الوصفه دي، وجربي كل التكات اللي انا قلتها في الفيديو ده، وامشي على كل الخطوات وهتطلع معاكي ان شاء الله حلو. هطلع لكم بقى واحده بس عامله ازاي، طريه وجميله وطعمها حلو قوي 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 بجد. بس عامله ازاي، طعمها حلو قوي، متشبعه من الشربات والسمنه وطعمها حلو قوي بجد. جربي بقى الوصفه الحلوه العسل دي بقى. شايفين عامله ازاي؟ هقطع لكم بقى حته كمان كده. بصي دايبه دايبه قوي قوي قوي. فيش تسلم ايدك. اعملوا لي بقى لايك حلو بقى. قومي بقى جربي الوصفه العسل دي كده، واعمليها بقى زي ما انا عملتها، وان شاء الله تطلع معاكي حلوه وتسلم ايدك مقدما. اشوفكم على خير بفيديو جديد ان شاء الله. يلا مع السلامه.